وابتلوا اليتامى
حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكفروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كسب نصيبا مفروضا وإذا بلغ القسط الأنثى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا وليخشى الذين ظلموا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه وينشر سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين. والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
فلا بعد لمدين كما بعد ثمود ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه واتبعوا أمرهم وما أمر فرعون برشيد يظلم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأصبحوا في هذه بأسة ويوم القيامة بئس الرفد المورود ذلك من أنباء القرى نقصه عليك إنا قائم وحسير وما ظلمناهم ولكن كانوا ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم والتي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب إنها لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يتبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين وما كان ربك ليهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم
وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها صالحون وجاوزنا ببني وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى وما عند الله خير وأبقى للذين وما عند الله خير وأبقى وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو آتيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون صدق الله العظيم